تخيل بعد 27 سنة تدخل السجن وتطلع براءة. 27 سنة بيقضيها عبد الفتاح جوه السجن، بطل جريمة النهاردة اللي مش عارف هو اتسجن ليه ولا عمل ايه. بعد 27 سنة بيطلع براءة. ايه الحكاية وايه التفاصيل؟ ده اللي هتعرفوه حضراتكم في حلقة النهاردة. جريمة حصلت بالفعل لإنسان مظلوم. خلف القضبان عم عبد الفتاح عاش سنين عمره كلها. في كل شارع حكاية، وفي كل بيت سر. مش كل اللي حصل اتنسى، ومش كل جريمة اتقفلت. هنا مش بنحكي خيال، هنا بنفتح ملفات اتكتبت بالدم. جرائم حصلت بجد، وأشخاص كانوا عايشين وسطنا. اسمع الحكاية للآخر، لأن الحقيقة أحيانا أبشع من الخيال. تخيل بعد 27 سنة تطلع من السجن براءة. تعالوا احكي لكم قصة من أصعب القصص المؤلمة اللي حصلت في مصر في أوائل التسعينات سنة 1991 في قرية من قرى محافظة القليوبية. كان في شاب اسمه عبد الفتاح العجمي، شاب بسيط معروف بين أهل بلده بالهدوء وطيبة القلب. عمره ما دخل في مشاكل، لسه متجوز من فترة صغيرة، معاه طفلة صغيرة كانت لسه بتبدأ أول خطواتها في الدنيا. في يوم من الأيام وبعد ما خلص شغله رجع متأخر شوية من يوم مرهق، وهو داخل البلد لقى عربية شرطة واقفة وبتلم شباب كتير من الشارع. وقبل ما يستوعب اللي بيحصل ندهوا عليه وقالوا له تعالى معانا شوية، عايزينك هنسألك كام سؤال وترجع تروح بيتكم. لكن المرة دي كان بتاخد ومرجعش بيتهم تاني. ركب العربية وقلبه مليان خوف، لكنه كان مطمن نفسه إنه ما عملش حاجة غلط. العربية خدتهم على اسم الشرطة، وهناك عرف الحقيقة الصدمة. الحاجة فاطمة اتقتلت والذهب بتاعها اتسرق، والشرطة بتدور على القاتل، وعلشان كده كانوا بيلموا كل الشباب اللي في البلد علشان يحققوا معاهم ويعرفوا مين اللي قتل الحاجة فاطمة. حسب ما جه بعد كده في أقوال الدفاع إن الشباب اللي اتجمعوا في الاسم اتعرضوا لضغوطات شديدة جدا، ضرب وإهانة وتحقيقات قاسية. واحد منهم ما قدرش يستحمل اللي بيحصل، انهار، ولما سألوه عن القاتل قال اسم عشوائي علشان يخلص من العذاب اللي هو فيه. قال عبد الفتاح هو اللي قتل. شاب تاني تحت نفس الضغط قال نفس الكلام، وفي لحظة اتقفلت الدايرة. عندنا شاهدين واتهام جاهز وقضية مكتملة الأركان. عبد الفتاح كان بيصرخ وبيقول والله ما عملت حاجة، والله ما أعرف الست دي أصلا، لكن ما حدش كان سامع. القضية اتحولت للنيابة ومنها للمحكمة، وفي وقت قصير صدر الحكم بالإعدام. لبس عبد الفتاح البدلة الحمراء وبقى في تعداد المحكوم عليهم بالموت، وفي الوقت ده حياته اتدمرت بالكامل. زوجته رفعت عليه قضية طلاق واتطلقت منه، وبعد فترة اتجوزت شخص تاني، واتحرم عبد الفتاح من انه يشوف بنته او حتى يعرف اخبارها. اتقدم استئناف على الحكم، ومع ذلك المحكمة أيدت حكم الإعدام للمرة التانية. عبد الفتاح رغم كل اللي حصل كان متمسك ببراءته، وبيقرر في كل جلسة والله العظيم أنا مظلوم وما شفتش حد وما قتلتش حد وما عرفش الست دي أصلا. ما كانش ليه في الدنيا غير أمه، ست كبيرة بسيطة كانت بتزوره على قد ما تقدر، من غير فلوس من غير سند، بس بقلب أم مكسور. كانت بتسمع ابنها بيحلف لها إنه بريء، فقررت تتحرك. راحت لمحامي كبير وقعدت تتحايل عليه إن هو ينقذ ابنها. المحامي قرأ ورق القضية بدقة ولاحظ تفصيلة خطيرة مكتوبة إن الحاجة فاطمة انضربت على راسها بكوباية لحد ما فرقت الحياة. المحامي راح لعبد الفتاح وقال له بوضوح أنا هطلب مطابقة بصماتك مع البصمات اللي على الكوباية، بس لازم أعرف الحقيقة. لو أنت القاتل مفيش طريق للهروب. عبد الفتاح رد بثبات كوباية إيه؟ أنا معرفش أصلا الست دي ماتت إزاي أصلا، ولا أعرف أنت بتتكلم عن إيه. المحامي قدم طعن
وطلب رسميا فحص الكوباية ومطابقة البصمات. وهنا حصلت الصدمة، الكوباية اختفت من حرز القضية. اختفاء الدليل الوحيد غير مسار الحكم، والمحكمة قررت تخفيف العقوبة من الإعدام للأشغال الشقة المؤبدة. أيوة، نزل الحكم مش للبراءة، نزل لأشغال شقة. دخل عبد الفتاح السجن ومرت سنين. كان دايما بيحكي لكل اللي يقابله من مساجين وظباط إنه مظلوم، لكن الزمن ما بيرحمش. عبد الفتاح كانت تسليته الوحيدة في وسط الناس جوه السجن إنه يأكد على إنه هو بريء وإنه ما عملش حاجة. أمه ماتت وهو جوه السجن، انهار، حزن حزن شديد قوي. كان أكبر وجع في قلبه إنه ما كانش جنبها في مرضها ولا في لحظة وداعها. عدى 26 سنة، 26 سنة عدوا على شخص جوه السجن مظلوم. في كل يوم ده المرارة بتتحكم في حياته كلها. دخل السجن شاب صغير وخرج منه راجل عجوز عمره كله اتاكل ورا القضبان. وفي يوم من الأيام دخل السجن 2 من بلده، 2 متهمين في قضية نصب، وبحكم إنه هو أقدم واحد قام بواجب الضيافة ووصى عليهم باقي المساجين. حد من المساجين حب يعمل واجب بزيادة، ده دول قرايب عم عبد الفتاح اللي شايلنا كلنا من على الأرض شيل وبيخدمنا كلنا، فلازم نوجب مع أهل بلده. وادى الواحد فيهم برشامة هلوسة. تحت تأثير البرشام الشخص فقد السيطرة على نفسه وفضل يحكي بصوت عالي إنه هو وصاحبه اللي قتلوا الحاجة فاطمة وسرقوا دهبها من سنين. الخبر وصل لعبد الفتاح، جري فورا على مأمور السجن واتعمل محضر رسمي بالكلام، واترفعت الأدلة الجديدة للمحكمة. لكن الصدمة كانت أقصى من أي حكم. قالوا له إن الحكم نهائي وبات ولا يجوز الطعن فيه. تخيل بعد 26 سنة توصل لدليل براءتك واعترافات من القاتلين الحقيقيين وانت مش قادر تصرخ وتقول ادي الدليل. مأمور السجن قال له مالكش غير حل واحد، تقدم التماس لرئيس الجمهورية. عبد الفتاح كتب الالتماس فعلا، وبعد سنين من الانتظار صدر عفو رئاسي سنة 2017. خرج من السجن، بس خرج لوحده. رجع بلده وسأل على بنته وعرف إنها اتجوزت وخلفت. راح على قبر أمه، وقف وبكى، بكى بكى العمر كله، عمره اللي ضاع. رغم خروجه كان مطلوب منه إنه هو يلتزم بالمراقبة، يبات كل يوم في القسم الفترة، وكان بينفذ وهو حاسس إن السجن لسه سايبه. عبد الفتاح اتعرض لظلم عمره ما يتمحي، كان ممكن يتعدم ظلم وضاع عمره كله خلف الأسوار. وزي ما المثل بيقول ياما في السجن مظاليم. والسؤال اللي هيفضل معلق، هل الضابط اللي كان سبب في اللي حصل ضميره مرتاح؟ هل بيعرف ينام؟ يمكن عبد الفتاح اتظلم في الدنيا، لكن أكيد في محكمة العدل الإلهي الحق ما بيضيعش، ومفيش شهادة زور ولا كذبة بتعدي، وكل إنسان هياخد جزاء بالكامل. ودلوقتي حضراتكم شايفين إن عبد الفتاح اللي عاش عمره كله ضايع خلف القضبان، جريمته إيه؟ ولحد هنا وانتهت حلقتنا. لايك وشير علشان عم عبد الفتاح براءته توصل لكل الناس. أبسط شيء من حق الراجل ده إن كل العالم يعرف إن هو بريء بعد ما عاش سنين عمره كلها متهم بالقتل. ساعدنا عشان نوصل صوت عم عبد الفتاح لكل العالم إن هو بريء. عم عبد الفتاح اللي في الصورة اللي قدام حضراتكم ده جواه صرخات بتقول للعالم أنا بريء وما عملتش حاجة، ساعدوني إن أرفع راسي وأرفع راس بنتي. كنت معاكم مروة شورى، لكم مني كل الشكر والتقدير. بحبكم جدا، أشوفكم في الحلقة الجاية. إلى اللقاء.